7 مرطبات للشفاه تحارب الآثار السلبية لأشهر الشتاء على شفتيك. العناية بالشفاه جزء مهم من العناية بالوجه. سواء كانت شفتيك رفيعة أو ممتلئة، فمن المحتم أن تتأثر بالطقس شديد البرودة أو الطقس الحار. في الواقع، بشرة الشفاه لدى البعض منا حساسة جدا وجافة وعرضة للارتداء لدرجة أنه توجد أوقات تتشقق وتتقشر. نسمع عن العديد من النساء غير راضيات في بعض الأحيان حتى لو وضعن أغلى مرطب على شفاههن. عادة ما ندفع المزيد مقابل هذه المنتجات أيضا. ومع ذلك، يمكنك بسهولة صنع مرطب الشفاه الخاص بك، والذي يمكنك العثور عليه بسهولة من المعالجين بالأعشاب، وشمع العسل، وزيت جوز الهند، وكبسولات فيتامين إي التي تباع في الصيدليات، وهي المكونات الأساسية، ويمكنك بسهولة صنع بلسم الشفاه الخاص بك الذي يناسبك. شفاه، ويمكنك الحصول على شفاه صحية. مرهم الشفة. يمكنك استخدام هذه الخلطات وحدها كمرطب أو ممتلئ الجسم. يمكنك أيضا اختيار تنعيم مظهر شفتيك قبل وضع أحمر الشفاه. يمكنك وضع بودرة أو محدد شفاه في الأعلى لزيادة ثبات أحمر الشفاه. إذا كنت تريدين أن يكون لمرطب الشفاه قواما سميكا وصلبا، يمكنك زيادة كمية الشمع في الوصفات، أو إذا كنت تريدين قواما أكثر ليونة، يمكنك زيادة كمية زيت جوز الهند أو زيت الزيتون. يجب تخزين المخاليط في درجة حرارة الغرفة على الأكثر واستخدامها لمدة شهر واحد كحد أقصى. لذا يمكنك تجربة وصفة مختلفة كل شهر. لنبدأ بالتقشير أولاً. السكر، مقشر جوز الهند. لكي تبدو البشرة أكثر نعومة، من الضروري تقشيرها قبل كل عملية. وبالتالي، يتقبل الجلد العملية بسرعة أكبر. على سبيل المثال، بعد التقشير، تمتص بشرتنا المرطب بشكل أفضل، وينطبق الشيء نفسه على شفاهنا. ولكن بما أن جلد الشفتين أكثر حساسية من بشرة الوجه، فيجب إجراء التقشير بحذر أكبر وعلى الأكثر 3 مرات في الأسبوع. المكونات: زيت زيتون أو زيت جوز الهند وسكر. طريقة التحضير: يمكن إجراء أبسط وأكثر تقشير للشفاه فاعلية يمكنك تطبيقه في المنزل باستخدام مواد المطبخ عن طريق إضافة ملعقة صغيرة من زيت الزيتون إلى ملعقة صغيرة من السكر. يتم خلط هذين المكونين جيدا دون طحن السكر وفركهما برفق بمساعدة الأصابع لتغطية كل جزء من الشفة غير الرطبة. افعلي ذلك لمدة 1 إلى 5 دقائق حسب احتياجات شفتيك ثم اغسليه بالماء. بكل بساطة. للشفاه المتشققة، مرطب الشفاه بزيت اللوز الحلو. يمكنك إضافة هذه الزيوت الثلاثة إذا كانت شفتيك جافة جدا ومتشققة بحيث يتقشر الجلد. قلبي الشمع جيدا قبل أن يتجمد. بالإضافة إلى ذلك، إذا كنت تريد أن تكون رائحة بلسم الشفاه جيدة، يمكنك إضافة 3 قطرات من زيت اللافندر. بلسمك جاهز. اتركيه في درجة حرارة الغرفة وضعيه حسب الحاجة. المكونات: شمع العسل، زيت جوز الهند أو زيت الزيتون، زيت اللوز الحلو، زيت السمسم، زيت القمح، كبسولة فيتامين ه، زيت اللافندر اختياري. التحضير: ضع شمع العسل الذي قطعته بحجم إبهامك في وعاء زجاجي صغير، إما عن طريق تقطيعه أو بشره. أضف ملعقة صغيرة من زيت جوز الهند أو زيت الزيتون النقي إليها. إذا كان لديك فرن مايكروويف، قم بتسخينه لمدة دقيقة تقريبا حتى يذوب الشمع جيدا. أو تذوب في حمام ماري. عندما يكون هذا المكون الأساسي جاهزا، افتح واسكب كبسولة واحدة من فيتامين ه واخلطه. ثم أضف 1 ملعقة صغيرة من زيت اللوز الحلو أو زيت السمسم أو زيت القمح. يرطب بشكل مكثف، بلسم برائحة الشوكولاتة. من الممكن ترطيب شفتيك، وهي جافة وباهتة وغير صحية، باستخدام بلسم برائحة الشوكولاتة وإضفاء مظهر صحي عليها.
علاوة على ذلك، مع رائحة الشوكولاتة التي نحبها ولا يمكننا التخلي عنها أبداً. المكونات: شمع العسل، زبدة الكاكاو، زيت جوز الهند أو زيت الزيتون، كبسولة فيتامين ه ومسحوق كاكاو اختياري، شوكولاتة وزيت النعناع. طريقة التحضير: تذوب كمية شمع العسل في الوصفة الأولى، وهذه المرة مع 1 ملعقة صغيرة من زبدة الكاكاو و1 ملعقة صغيرة من زيت جوز الهند أو زيت الزيتون في الميكروويف أو في حمام مائي. إذا أردت أن تكون رائحة الشوكولاتة قوية، اسحاق نصف ملعقة صغيرة من مسحوق الكاكاو في 1 ملعقة صغيرة من الماء المغلي وأضفه إلى الخليط. أو كسر قطعة صغيرة من الشوكولاتة المفضلة لديك أثناء إذابة شمع العسل مع المكونات الأخرى. بعد تسخين الخليط، أضيفي كبسولة فيتامين ه واخلطيها بملعقة صغيرة حتى تمتزج جميع الزيوت جيدا. يمكنك الاستمرار في إضافة الزيت حتى يصل إلى قوام قابل للدهن. إذا كنت ترغب في ذلك، يمكنك إضافة 3 قطرات من زيت النعناع إلى الخليط. رائحته مثل بلسم الفانيليا. تحب معظم النساء رائحة الفانيليا، لكن من الصعب اختيار العطور أو الكريمات لأنها ثقيلة جدا في الصيف. لكنها رائحة مثالية لفصل الشتاء بكل معنى الكلمة، خاصة أولئك الذين يحبون استخدام العطور التي تحتوي على مستخلصات الفانيليا. يمكن أن يكملوا رائحتهم باختيار مرطب الشفاه. هذا أيضا، كون الفانيليا مرطبا جيدا جدا مفيد للشفاه التي غالبا ما تجف. المكونات: شمع العسل، زيت جوز الهند، زيت الزيتون، زيت الفانيليا، واختياريا كبسولة فيتامين ه أو زيت الليمون. طريقة التحضير: في هذه الوصفة نقوم بإذابة شمع العسل وزيت جوز الهند أو زيت الزيتون بنفس الكميات والطرق. عندما يكون الجو دافئا، يمكنك إضافة 5 قطرات من زيت الفانيليا و3 قطرات من زيت الليمون إذا كنت تحب رقص الفانيليا مع الليمون. إذا كنت تريد ترطيبا وتغذية مكثفة، يمكنك كسر كبسولة فيتامين ه وصبها فيها. تخلط جميع الزيوت معا حتى تمتزج جيدا وتترك لتبرد. بلسمك جاهز. للشفاه ممتلئة بلسم القرفة. على الرغم من أن أولئك الذين لديهم شفاه ممتلئة يحظون دائما بالإعجاب من قبل أولئك الذين لديهم شفاه رفيعة، إلا أنهم أيضا لا يخلو من المشاكل. بعد كل شيء، يمكن أن تتأثر الشفة بأي شيء. الطريقة التي تجعل شفتيك ممتلئة تبدو أكثر حيوية وصحة بسيطة. بلسم القرفة يمكنك تحضيره بنفسك في المنزل. المكونات: شمع العسل، زيت جوز الهند أو زيت الزيتون، زيت القرفة، واختياريا زيت النعناع أو القرنفل. طريقة التحضير: زيوت القرفة والقرنفل والنعناع هي زيوت أساسية قوية تعمل بسرعة كبيرة على الجلد، وتسرع من تدفق الدم، وتسبب انتفاخا طفيفا في المنطقة التي تتلامس معها. بسبب هذه الخصائص، يتم استخدامها في صنع مرطب الشفاه، مما يمنح الشفاه الامتلاء والوضوح. قم بإذابة مزيج شمع العسل وزيت جوز الهند وزيت الزيتون كما في الوصفات السابقة. عندما يكون الجو دافئا، أضف 10 قطرات من زيت القرفة و5 قطرات من زيت القرنفل أو النعناع اختياريا. تخلط جيدا وتترك لتبرد. حتى بدون شمع العسل، مرطب شفاه بدون شمع عسل. إذا كنت تواجه مشكلة في العثور على الشمع أو لا ترغب في استخدام هذا المكون، فلا يزال بإمكانك صنع مرطب الشفاه الخاص بك. لهذا، يكفي استخدام زيت زيتون عالي الجودة كمادة أساسية، لأن زيت الزيتون الجيد يصبح صلبا قليلا في البرد. المكونات: زيت جوز الهند وزيت الزيتون والزيت العطري المفضل لديك. طريقة التحضير: يمكنك إضافة 5 إلى 10 قطرات من أي أو عدد قليل من الزيوت الأساسية المذكورة في هذه المقالة مع زيت الزيتون وملعقة صغيرة من زيت جوز الهند، وتخلط جيدا وتوضع في الثلاجة. عندما يتصلب زيت الزيتون، سيكون له قوام شبيه بالعسل.
هذه أسهل طريقة لصنع مرطب الشفاه في المنزل. دعنا نحصل على بعض اللمعان. ملمع الشفاه. في البداية قمنا بتقشير البشرة، ثم قمنا بإنتاج وتطبيق مرطب الشفاه الذي اخترناه بأنفسنا. هناك توهج طفيف، لكننا نريده أن يتألق أكثر فأكثر بالألوان. هل هناك وصفة لهذا في المنزل أيضا؟ بالطبع هناك. المكونات: 2 حبة توت، 10 إلى 15 حبة رمان، 1 توت، 1 فراولة، 1 ملعقة كبيرة زيت زيتون أو زيت جوز الهند. طريقة التحضير: يهرس التوت الأسود والفراولة وبذور الرمان والتوت جيدا ويخلط. إذا كان لديك، اتركه في الميكروويف لمدة 30 ثانية ثم أخرجه واخلطه مرة أخرى. يضاف زيت الزيتون أو زيت جوز الهند إليه، ويمزج مرة أخرى ويترك ليبرد. ملمع الشفاه الملون جاهز. بما أن هذا المزيج يحتوي على فواكه طازجة، فسوف يتلف إذا ترك في درجة حرارة الغرفة لفترة طويلة. لهذا السبب، أوصي بحفظها في الثلاجة، وجعلها بكميات صغيرة واستهلاكها في وقت قصير. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.